نخرجوا منها النوار ونديروا الحليب نتاع الحظا، الحليب نتاع القبرة. يا تبون راح يدير لكم بالزجر حليب الغبرة. نيكم jamais صرات، jamais شتها في حياتي كذبة كيما هذه يا الزبي، jamais شتها في حياتي. حليب القبرة، حليب بودر هذاك، شتو حليب بودر؟ قال لك خصصنا 100، قداه قال؟ اصلا مكتوبة عندي هنا هي 100,000 هكتار. قيل حليب الغبرة وقيل يهضر عليه هذه وراحت زبان. ها وش بيه هذا زبي؟ وش شكار تاع الحليب يحسب فيه ينوضوا في الزجرة؟ وش بيه هذا؟ اسمعوا ماذا قال. احنا اليوم مع شريك عربي محترم ونتعاملوا معاهم، مزرعة نتاع 100,000 هكتار. 100,000. Monsieur le Président.